المصاب. ليش انخطف لون السما ولون التراب؟ جاوبنا سلطان الأرض هالليل غاب، جاوبنا سلطان الأرض هالليل غاب. بالدمع نادى يا علي ودما على رزق الولي، ودما على رزق الولي. تهدمت والله، تهدمت والله أركان الهدى. هاي انبياء الله اعتنت دار الامام، نادوا يا من دين العدل بيك استقام. واسفا خضب شيبك علي وانت الهمام، واسفا خضب شيبك علي وانت الهمام. كيف الظلام تمرد حقدا على النور اعتدى، حقدا على